الصلاة على النبي وآله يشدو بها من شاء أن يتعطر. يا زارعا حب النبي بقلبه أسقيت زرعك بالصلاة عليه. هذا محمد ما تشوق عاشقا أحدا كشوق العاشقين إليه. يا حبيبي يا محمد يا إمامي يا محمد، بأبي أنت وأمي يا رسولي يا محمد. يا حبيبي يا محمد يا إمامي يا محمد، بأبي أنت وأمي يا حبيبي يا محمد يا